السلام عليكم. تتمه ديال الفيديو ديال اجواء العيد، يعني التحضيرات هكا تحضيرات يعني من ورا العيد. هنا بغيت نشارك معكم المجبنه والقديد. اول حاجه هنا المجبنه كتشوفوني كندير لها الملحه. اللحم هنا مقطع بحال شكل ديال القطبان، راكم عارفين يعني الطريقه، يعني كيتقطع طريفات صغار. انا غادي ندير ليه الملحه. كتشوف فيه كنكتر الملحه، لا ضروري خص الملحه تكون كثيره بالنسبه للبنات اللي مبتدئات ويلاه مقبلات على الزواج او هكا مزوجات وما تعرفوش. ما فيها بس لا تصادفوا هكا مع الفيديو استفدوا منه. حنا الحمد لله هنا شي تيستافد يعني من شي هكا. هنا تعمدت هكا كنوريكم، راه بكيت الملحه كامله درتها، عاد تخلطت مزيان. عاد هنا غنضيف هاد الحبوب، يعني بالنسبه لحب رشاد والسانوش والحلبه وهذاك يعني الثومه محكوكه ومعلقه كبيره ديال المساخن. هنا غادي ندير هاد الحبوب ديالي، عاد غادي ندير العطريه. بالطبع غادي نحرك ثاني مزيان. ضروري نصيحه، ضروري الملحه من يديروها هي الاولى تدخل، عاد ديروا العطريه. شوفوا هنا كركوبه ديال الثومه كامله، الكميه اللي درت هاد الكركوبه ما تقولوش كثيره. بعض البنات غادي تخلعوا من لا، او اللي ما كيبغيوهاش لا ما تجيش باينه، بالعكس كتجي بنينه ولذيذه وغادي تجي يعني صحيه ومفيده بالعكس. هنا غادي ندير معلقه كبيره ديال الكمون، العطريه يعني اللي غادي نضيفو معها، معلقه كبيره ديال القزبر كارم، معلقه كبيره ديال البزار، ومعلقه كبيره ديال التحميره، ومعلقه كبيره ديال الخرقوم معرق. عاد ثاني غادي ندخل العطريه مزيان، وهكا غادي ندخل ديك العطريه. راه حنا الحمد لله واحد المساله، راه تعدد الثقافات في بلادنا في المغرب، راه كتبقى من دار لدار ومن شخص لشخص الطريقه ديالو في التحضير وفي ثقافتهم وفي تقاليدهم. يعني كل واحد وطريقته، المهم هي النتيجه في الاخير كتكون زوينه وشي حاجه اللي كتصدق وكتكون لذيذه. هذا هو المهم. وحنا تنبقاو هكا، شي تيوري شي، حنا في طبعنا شي تيتعلم من شي وشي تيسول شي وكيبغي يجرب الطريقه ديال الاخر. واخا كنكونوا في بيت واحد كل واحد وطريقته بعمرات، كل واحد كيقول لك حنا دياتنا، يعني هذا الشيء راه عادي. ماشي كاين بعض الناس يقول لا حنا كنديروا هكا، لا لا ما كاينش، لا كاين تعدد الثقافات، كل واحد وطريقته والاحترام، يعني الافكار والطرق والثقافه ديال الاخر. هذا هو المهم. هنا نبقى نورك هكا بيدي، كنبقى باش كيدخل هذيك العطريه كامله اللحم تدخل مزيان وصافي. هنا ها هي راه وجدت، وغادي نغطيها ونخليها حتى الغد. ضروري كنخليها ليله انها كتشرب مزيان، عاد نشرها للشمس. بالطبع غادي نبقى نقادها مع الشمس والتحراك، تنعطيها كل شويه كندور نحرك انها راه كتعرق وداكشي، ونحركوها مزيان. هنا غادي ناخذ القديد، غادي ندير الملحه حتى هو، غندير كميه كبيره ديال الملحه. وبحال مثلا هاد الدياله اللي كتكون ديال الحولي كنفلحها هكا بالموس مزيان وكنبقى ندخلها الملحه، يعني نشد. واللي كيكونوا طروفه كبار هكا بحال ديال الضلعه هكا القديد تنشدو، تنضمن انني بيدي كنبقى نحك هكا بالملحه بيدي، تنضمن بان ديك الملحه دخلات مزيان. وكثروا الملحه. راه واحد المساله غادي نشير ليها، واخا مبغيتش نقول هاد الكلمه ولكن سمحوا لي عليها، راه اللي ما كثرتيش الملحه راه كيدير الدود بهذا المعنى. وهذه المساله بالنسبه للمبتدئات من الناس، الحمد لله الناس يعني المغربيات، راه هذه القديد والمجبنه والكرداس راه غنيين على التعريف وكل شيء كيعرف لهم واي بيت كيديرهم. الحمد لله راه كي قلت لكم احنا معروفين وكله طريقته، يعني كله طريقه باش كيدير. انا قلت نشارك معكم طريقتي. وكاين اللي كيدير فيها غير كيبان لكم قديد ابيض فيه غير البزار يمكن والملحه، وكاين اللي كيدير العطريه، وكل واحد وطريقته. المهم هي النتيجه في الاخر، هذا هو المهم، تكون شي حاجه يعني يجي بنين وصافي. انا مني ضمنت ان الملحه دخلات وراه زدت الملحه ودخلات، هنا غادي ندير العطريه ديالي، 2 معالق كبار ديال القزبر كارم و2 معالق كبار ديال البزار. هذه حيت عندي كميه شويه كبيره ديال اللحم، كانت قليله يعني طبعا ما غديروش 2 معالق كبار. 2 معالق كبار ديال التحميره، و2 معالق كبار ديال الخرقوم معرق. وغادي ثاني نخلط مزيان ونحاول ندخل ديك العطريه مزيان ضمنها دخلات. ونعاود ثاني ناكد مساله اخرى، تنديروا الملح مزيان، عاد نديروا العطريه، ما نخلطوش العطريه والملح مع بعضياتهم. انا القديد والمجبنه والكرداس كيبغيو الملح، كيبغي يتملح باش ما يخسرش لينا.
وندخلوها بهذه الطريقه هكا صافي حتى نضمنوها راه دخلات. وملي تبغيو طيبوه يعني ما تخلوش من الملحه، راه ضروري غنديروا ليه الماء طيب نرقدو يعني من بعد من يكرم ان شاء الله. تبغيو ديروه في الكسكسو ولا هكا يعني في العدس ولا في اللوبيا، كل واحد وطريقته كيفاش كيطيبو. راه نرقدوه في الماء طيب انه راه تيتنشر في الغبره وفي الهواء الطلق وكيبقى واحد المده في الشمس. يعني ضروري غير كياخد الغبره، وحنا الغبره راه كتعيش معنا يعني ما نقولوش لا ما منين غتجي الغبره، لا غادي يشرب الغبره. رقدوه في الماء طيب كتنقص الملحه وكيتنقص وكتحيد هذيك الغبره وكيتبقى فيه العطريه، راه كيبقى بنين وكيبقى لذيذ، ما تخلعوش منه. ونصيحه اخرى هو بالنسبه للبنات، انا تنهضر مع المبتدئات يعني هاد النصائح. بالنسبه للمساله اخرى ملي كتبغيو طيبوه ما ديروش الملحه حتى يطيب، عاد ذوقوا عاد شوفوا واش تخصكم ولا لا، لانه هو راه تيكون مالح، واخا ديروا الماء طيب غادي غير تنقص منه. هنا نتوما كتشوفوا المجبنه ديالي القديد ديالها الحمد لله تخلطوا، يعني ساهلين بساط مكونات بسيطه ماشي شي حاجه صعيبه. غادي نغطيهم وغادي نخليهم ان شاء الله حتى الغد، وعاد غادي نشرهم بما شربوا ديك العطريه يعني شربوا مزيان، وعاد غادي ان شاء الله نشرهم. هنا نتوما نشرتهم بهذه الطريقه. هنا راه الكرشه لان الكرداس انا ما شاركتش معكم، المهم القديد ها هو راه تنشر بهذه الطريقه. شويه تنبعدو بشويه باش ياخذ الشمس مزيان. الحمد لله حنا هنا عندنا الشمس حاره يعني كتجي نهار تقريبا نهار كامل. غادي نخليه بحال هكا بالطبع. في العشيه غادي ندخلو قبل يعني ما خصش يطيح عليه المغرب ولا يطيح عليه الظل. ملي كتبدا الشمس تحيد كيقرب زعما النهار يمشي غادي نحيدو ندخلو، غاديش نخليه ونغطيه ثاني الغد ثاني نشرو. يعني فيه شويه الخدمه ولكن هذه هي عاداتنا كيف ما قلت لكم، والعادات هنا كتغير. هنا شو المجبنه انا هنا راه شتناها هكا باش كتاخد الشمس مزيان وكنضمنوها حتى هي وكنبقاو حتى هي تحرك. يعني فيما كندوز هكا خصني نحركها باش ما راه كدير كتعرق كتطلق كتعرق وتبقى يعني مخصهاش تعرق، خصك تبقاي تحركي فيها. كنتمنى الفيديو يعجبكم ويروقكم ونجيكم في